السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في درس جديد من كتاب رخصة السياقة الإيطالية. غادي نستمر في نفس الدرس اللي كنت درت في الفيديو السابق على uso delle luci e dei dispositivi acustici spie e simboli. فاليوم غادي نزيد مع الدرس، وتنتمنى أنكم تتابعوا الفيديو الأخير. اللي بغيت نقول وهو انهم اللي ما شافش الدرس السابق فيرجع ليه القناة، وغادي نحاول انني نكمل في الفيديو المقبل، نكمل الدرس كاملا باش ما يبقاش مجزء. فكيف ما قلت درس اليوم غادي يكون على استعمالات ديال الاضواء، فتابعوا معايا الفيديو الاخير. وبسم الله توكلنا على الله. بسم الله. uso degli indicatori di direzione. لي انديكاتوري دي ديريكسيوني هما هاد لي سبي او هاد الضواء واللي كينرمزوا ليهم بهذا الرمز كيف ما تيبان لكم، فكيرمز على تغيير الاتجاهات، ولا كذلك بتدوري مثلا على اليمين ولا بغيتي تدوري على اليسار، ولا بغيتي باركي تجي، ولا بغيتي تدخل للطريق كنتي واقف وبغيتي تدخل. فهذا هو السيمبولو اللي تيخلي ان الواحد كيستعملو ملي كيكون بغا يدير اون مانوفر سيميلي بحال اون مانوفر بحال هذا الشكل، يا اما بغا يدور على اليمين ولا على اليسار، ولا بغا يوقف، ولا بغا يدخل للطريق كان واقف وبغا يدخل للطريق، فكيستعمل هاد لي انديكاتور دي ديريكسيوني. ويمكن ترجمته هاد لي انديكاتور دي ديريكسيوني بتحديد الاتجاهات. وهاد لي indicatori di direzione vanno azionati con sufficiente anticipo ogni volta che si debba eseguire una manovra di svolta, un cambio di corsa, manovra di retromarcia. معناه فهاد لي انديكاتوري دي ديريكسيوني فيتم التفعيل ديالهم في وقت مسبق تيكون كافي. في كل مره كنبغيو نقوموا بعمل اوناز فولتا، يعني بغينا ندورو على اليمين ولا بغينا ندورو على اليسار مثلا، ولا بغينا نديرو الكامبيو دي كرسيه، نغيرو لا كرسيه ندوزو لكرسيه اخرى، ولا كنا بغينا نديرو اون مانوفرا دي ريترو مارشا، يعني بغينا نديرو مارش اريير، فكنستعملو هاد لي انديكاتوري دي ديريكسيوني. كنستعملو كذلك هاد لي indicatori di direzione per segnalare le emissioni in una carreggiata provenendo da una corsia di accelerazione. يعني ملي كنكونوا داخلين من لا كورسيه ديال اكسليراسيوني اللي كتكون يا اما في الاوتوسترادا ولا كتكون في لا سترادا اكسترا اوربانا برينسيبالي، فملي كنكونوا داخلين من هاد لا كورسيه ديال اكسليراسيوني فخاصنا نديرو لينديكاتوري دي ديريكسيوني باش ندخلو ان una carreggiata le emissioni in una carreggiata. وكنستعملو كذلك لي indicatori di direzione per segnalare le intenzioni di spostarsi nella corsia di decelerazione. معناه فرحنا كنستعملو لي indicatori di direzione الا كنا بغينا نعلمو بالرغبه ديالنا اننا بغينا ندوزو لا كورسيه دي ديتشيلاراسيوني اللي كتكون ملي كنبغيو نخرجوا من لاوتوسترادا ولا من لا سوبرسترادا او بما يسمى لا سترادا اكسترا اوربانا برينسيبالي. وكنستعملوا كذلك لي انديكاتوري دي بوزيسيوني سي سينتندي uscire dalla carreggiata per effettuare una fermata. يعني ملي كنبغيو نخرجوا من لا كاريجاتا باش نديرو انا فيرماتا واحد الوقوف، يعني فهنا خاصنا نستعملو لي انديكاتوري دي ديريكسيوني. وكنستعملو كذلك لي indicatori di direzione quando partendo dal margine della carreggiata ci si vuole immettere nella circolazione، يعني ملي كنكونوا واقفين في لا مارجيني ديال لا سترادا وبغينا ندخلو لا تشيركولاسيوني المرور فخاصنا نديرو لي indicatori di direzione. وكنستعملو كذلك لي indicatori di direzione quando si inizia un sorpasso, indicatore sinistro per impegnare la corsia a sinistra, e quando lo si termina indicatore destro per tornare nella propria corsia. معناه فراه كنستعملو لي انديكاتوري دي ديريكسيوني الا كنا بغينا نديرو السورباسو الدوبلاج. كيفاش كنديرو هاد الدوبلاج؟ ملي كنبغيو ندوبلو انا ماكينه كنديرو
لينديكاتوري سينيسترو، يعني داك لينديكاتوري ديال اليسار هو اللي كيخدم حتى نديرو الدوبلاج. ملي كنبغيو نرجعو لاكورسيه كنديرو لينديكاتوري ديال اليمين باش نرجعو لاكورسيه. وغير صحيح القول على ان l'uso ديال هاد لي انديكاتوري دي ديريزيوني necessario، يعني ضروري الا كنا كنديرو لا مارشا بيرفيلي باراليلي، فهذا غير صحيح. بمعنى اخر، فلا كانت لا مارشا او السير لا كان بطريقه متوازيه بيرفيلي باراليلي، فغير صحيح القول على انه من الضروري استعمال الانديكاتوري دي ديريزيوني. ودابا غادي نهضروا على اللامبيجو سيمولتانيو دي لي انديكاتوري دي ديريزيوني او بما يعرف لي كواترو فريتشي، وهذا هو الرمز ديال لي كواترو فريتشي. اذا فعقلوا على هذه المساله، هاد السميه ديال لامبيجو سيمولتانيو دي لي انديكاتوري دي ديريزيوني فهي كتعني لي كواترو فريتشي، وانتم غادي نشرحوا على هذا الاساس. غنبقاو نستعملوا غير هاد الكلمه ديال او هاد الاسم ديال لي كواترو فريتشي. اذا فالي كواترو فريتشي va azionato nei casi di ingombro della carreggiata، يعني in caso di ingombro يعني ملي كنعمرو لا كاريجاتا، فهاديك الساعه فخاصنا نخدمو لي كواترو فريتشي، وخاصنا كذلك نفعلو او نخدمو لي كواترو فريتشي durante il tempo necessario a collocare o riprendere il segnali mobili triangolari di pericolo ma non in sostituzione del triangolo. يعني فرا كنستعملو لي كواترو فريتشي الوقت الضروري والكافي باش نمشيو ناخدو المثلث ديال الخطر او التريانغولو دي بيريكولو ونحطوه في الموضع ديالو باش نعلنو على ان عندنا واحد الحاله ديال الخطر. وهاد لي كواترو فريتشي فرا ما تيكونوش ان سوستيتوسيوني ديال التريانغولو، معناه فرا ما كنخدموش هاد لي كواترو فريتشي في بلاصه التريانغولو دي بيريكولو مثلث الخطر. يعني رحنا كنخدمو لي كواترو فريتشي الوقيته اللي كنمشيو ناخدو فيها المثلث مثلا الطوموبيل ونحطوه في بلاصتو، فهاديك الوقيته فين كنخدمو لي كواترو فريتشي. وما كيكونوش هاد لي كواترو فريتشي هما البديل على مثلث الخطر او التريانغولو دي بيريكولو. وكنستعملو كذلك لي كواترو فريتشي quando per avaria il veicolo è costretto a procedere a velocità particolarmente ridotta، يعني ملي تيكون عطل افاريا، فهاد الكلمه كتعني انهيار او بما يسمى عطل. ملي كيكون في الفيكولو تيكون الفيكولو كوستريتو ابروتشي a velocità particolarmente ridotta، يعني كيولي غادي بواحد السرعه ناقصه، تيهبط السرعه، فخاصنا في هاد الحاله نستعملو لي كواترو فريتشي. وكنستعملو كذلك لي كواترو فريتشي quando si verificano improvvisi rallentamenti o incolonnamenti، يعني فرحنا كنستعملو لي كواترو فريتشي ملي فجأة كيكون رالينتامينتو، يعني كتنقص السرعة ديال الفيكولي، ولا في حالة لكان الاختناقات المرورية او بما يسمى incolonnamenti. فهاد الكلمه ديال انكولونامنتي كتعني الاختناقات المروريه، يعني ملي تيكون الزحام فخاصنا ديك الساعه نخدمو لي كواترو فريتشي. وكنستعملو كذلك لي كواترو فريتشي quando la fermata di emergenza costituisce pericolo per gli altri utenti della strada، يعني فرحنا كنستعملو لي كواترو فريتشي لكن في لا فيرماتا دي ايمرجنسا، يعني الوقوف المستعجل او في الحالات الاستعجاليه او في حالات الطوارئ، تيشكل خطر بالنسبه لمستعملي الطريق الاخرين، ففي هذه الحاله فخاصنا نخدمو لي كواترو فريتشي. ودابا ندوزو لنوع اخر من الاضواء وهو لوتشي بيانكا دي لا تارغا، يعني الضوء الابيض اللي تيكون في لا طارغا كيف ما كيبان لكم في هذا المثال اللي عندنا في هذه الصوره.
ولاش كتليق هاد لا لوتشي بيانكا ديال لا طارغا، فكتليق باش يتم قراءة هذيك لا طارغا بواحد الصورة صحيحة. servire intelligibili la targa posteriori dei veicoli, dei rimorchi e delle motrici ad almeno 20 metri di distanza e si accende automaticamente non appena azioniamo le luci di posizione. يعني فهاد لا لوتشي بيانكا ديال لا طارغا، هاد الضوء الابيض ديال الماتريكيل او ديال الطارغا، فهو كيساعد على اننا نقراو قراءة صحيحة ديال لا طارغا بوستيريوري، يعني لا طارغا اللي كتكون في اللور ديال الفييكولو على الاقل 20 متر ديال لا ديستانس ديال المسافة. وكتكون في هاد لا لوتشي بيانكا كتكون في الفييكولي بوستيريوري، يعني في اللور ديال لي فييكولي وفي اللور ديال لي ريموركي وكذلك ديال لي موتريتشي، وكتشعل ان اوتوماتيكو يعني بطريقه اوتوماتيكيه ملي كنخدمو او كنشعلو لي لوتشي دي بوزيسيوني. وغير صحيح القول على انها كتشعل غير بالليل. هاد لا لوتشي بيانكا ديال لا طارغا فهو غير صحيح القول على انها كتشعل غير بالليل، يعني فراها كتكون شاعله حتى بالنهار. ملي كنبغيو نشعلو لي لوتشي دي بوزيسيوني فراه حتى هي ان اوتوماتيكو كتشعل هاد لا لوتشي بيانكا ديال لا طارغا. ودابا نهضروا على واحد النوع اخر من انواع ديال لي لوتشي، لوتشي دي سوستا، يعني ضوء التوقف او اضواء ديال التوقف. sono di colori bianco davanti e rosso dietro o giallo ambra sia laterale e non sono obbligatori, infatti non tutti i veicoli ne sono dotati. معناه فهاد لوتشي دي سوستا تيكونوا باللون الابيض دوك اللي تيكونوا راكبين في القدام ديال العربه، وتيكونوا بلون احمر اللي تيكونوا راكبين في اللور ديال العربه ديال الفييكولو، وتيكونوا باللون اصفر في الجانب ديال العربه اللي تيكونوا بوستي لاترالي. وماشي كاع كل العربات تيكونوا دوطاتي، يعني تيكون فيهم هاد الميزه ديال لي لوتشي دي سوستا، وبالتالي فراهم ماشي اوبليغاتوري هاد لوتشي دي سوستا. وهاد لي لوتشي دي سوستا فراهم كيشعلوا غير هادوك الضواو اللي تيكونوا دال لابارتي ديال الترافيك، يعني من الجهه اللي تيكون فيها السير. مثلا نفرض ان الطوموبيل كيف ما عندنا في الصوره واقفه على اليمين ديال الطريق، فلي لوتشي دي سوستا اللي غادي يكونوا شاعلين هما دوك اللي تيكونوا على اليسار، لانهم هما اللي تيكونوا في لابارتي ديال الترافيكو، يعني الجهه ديال الترافيكو. هذا راه غير مجرد مثال من طبيعه الحال. وهاد لوتشي دي سوستا فممكن استعمالهم غير في centri abitati solo nei centri abitati، غير في centri abitati فقط، يعني في المجال الحضري فقط. durante la sosta al margine della carreggiata non sufficientemente illuminata، ملي كنكونوا دايرين لا سوستا في هامش لا كاريجاتا اللي كتكون فيها ليلوميناسيوني نون اباستانسا، يعني ملي كتكون فيها الاضاءه قليله او ضعيفه. اذا هذا في المجال الحضري او في المدار الحضري اللي كنخليو لي لوتشي دي سوستا شاعلين ملي كتكون لا كاريجاتا نون سوفيتشينتيمنتي illuminata، في حين انه فوري دي تشينتري ابيتاتي خارج المدار الحضري فخصنا نخليو اتشيزي توتي كواترو لوتشي دي بوزيسيوني، يعني كاع الضواو ديال بوزيسيوني فخصنا نخليوهم شاعلين لكننا فوري دي تشينتري ابيتاتي. mentre durante la sosta fuori dei centri abitati bisogna lasciare accesi tutti i quattro li luci di posizione. ودابا غادي نهضروا على نوع اخر من انواع ديال لي لوتشي او ديال الاضواء. عندنا لوتشي كاتاديوتري، وهاد i catadiotri فهم sono dispositivi di plastica luci riflessa che hanno la funzione di indicare la presenza e l'ingombro dei veicoli su cui sono applicati. يعني فهذه كاتاديوترا فهي أجهزة مصايبة من البلاستيك كتعكس لنا الأضواء.
هاد الكاتاديوتري فكتخلي العربات تيبانو ملي كيتعكس فيهم الاضواء، فراه هاد العربه كتبان. فهاد الكاتاديوتري ملي تيكونوا شاعلين كواندو إلوميناتي فتيسمحوا لينا خصوصا دي نوتي في الليل دي رينديري بيو فيزيبيلي فييكولي، تيخليونا اننا نشوفو مزيان اي فييكولي وكذلك اي ريموركي ان سوستا، ولا كانوا غواستي يعني لا كانوا خاسرين في الطريق، حتى لا كانوا لي لوتشي ديال هذيك الطريق سبينتي، يعني واخا يكونوا الضواو طافين فهاد اي كاتاديوتري كيسمحوا لينا بالرؤيه ديال هاد اي فييكولي وهادي ريموركي. وهاد اي كاتاديوتري فممكن انهم يكونوا bianchi sia anteriori e vengono applicati solamente sui rimorchi، يعني ممكن يكونوا بيضين وتيكونوا ابليكاتي يعني كيكونوا لاصقين غير في ريموركي. او سيمي ريموركي او كاريلي ابينديتشي، هادو هما اللي كيكونوا بالكولوري بيانكو، تتكون عندهم كاتاديوتري بالكولوري بيانكو. فهاد الكاتاديوتري فتيكونوا ابليكاتي في الامام ديال العربه اللي كيف ما قلت تيكونوا سولامينتي فقط في ريموركي وسيمي ريموركي وفي كاريلي ابينديتشي، وتيكونوا باللون الاحمر في اللور ديال العربه، ولكن كيكون اوبليغاتوريو سو توتي فيكولي ريموركي، يعني في كاع فيكولي وتوتي ريموركي كتلقى على ان عندهم دي كولوري روسو كيف ما كنشوفوا في الصوره، تيكون في اللور ديال هاد العربات جميع انواع العربات. وهذه كاتاديوتري فكتكون عندهم لا فورما تريانغولاري، يعني على شكل مثلث سولامنتي فقط لك في لا بارتي بوستيريوري، فقط في الجانب الخلفي ديال العربه، اللي كتكون بوستاتي سو ريموركي وسيمي ريموركي كاريلي ابينديتشي، يعني كيكون في الخلف ديال العربه اللي هما ريموركي ولا سيمي ريموركي ولا كاريلي ابينديتشي فقط، غير هادو اللي كيكون عندهم لا فورما تريانغولاري. وهاد الكاتاديوتري فتيكونوا باللون الاصفر، فتيكونوا في الجناب لاتيرالي، باش يبينوا لنا على ان هاد العربات اللي هازين هاد النوع ديال الكاتاديوتري فهم ريموركي وسيمي ريموركي وكاريلي ابينديتشي ولا فيكولي اللي كتكون عندهم هنا لونغيتسا نوتيفولي، يعني واحد لا لونغيتسا اللي كتكون واضحه، يعني اللي كيكونوا تيسوبيريو اكثر من 6 متر، يعني العربات اللي كتكون كتسوبيري اكثر كتفوت اكثر من 6 متر فخاص يكون عندهم هاد الكاتاديوتري جالي في الجانب في الجوانب يعني لاتيرالي. ودابا غندوزو نهضروا على نوع اخر من انواع ديال ليلوتشي وهو فاري فيندينيبيا، يعني داك الضوء اللي تيكون خاص بالضبابه، وهذا هو السيمبول اللي كنشوفوه في الصوره، غير هو هنايا عندنا انفار دي فيندينيبيا انتيريوري، يعني كيكون امامي، وغادي نشوفو بعد قليل غنشوفو حتى فار فيندينيبيا بوستيريوري. نشرحو بعدا متى يتم استعمال هاد فاري فيندينيبيا، يعني هاد الاضواء ديال الضبابه، وهو تيتم استعمالهم دورانتي لا مارتشا ملي كتكون لا نيبيا، ولا ملي كنكونوا بغينا نابينيوهم يعني نوافقوهم او نرافقوهم مع لوتشي انا باليانتي ملي كتكون لا نيفي ولا كتكون لا بيوجا انتنسا. وهادشي اللي قلت بالعربيه ولا غادي نقول بالايطاليه: fare fin di nebbia sono da usare durante la marcia in caso di nebbia o da abbinare alla luci annabbaglianti in caso nevicata o pioggia intensa، يعني كيتستعملوا خلال لا مارش يعني خلال السير الا كانت لا نيبيا كانت الضبابه، وممكن اننا نرافقوهم كيف ما قلت مع لي لوتشي اناباليانتي لا كانت لا نيفي ولا لا كانت لا بيوجا قويه. واللي كنشوفو دابا هو السيمبولو دي فين دي نيبيا بوستيريوري، يعني فين دي نيبيا الخلفي هو اللي كنشوفو دابا الرمز ديالو في هذه الصوره.
فبالنسبة للفييكول موتوري يعني العربات اللي كتكون بمحرك، فهو غير مسموح utilizzare lampadi non omologati، يعني غير مسموح استعمال المصابيح اللي كتكون غير متجانسة أو غير موافقة لهذاك النوع ديال الفييكولو. وبالنسبة للوتيليزو دي لوتشي بير موتوري موتوتشيكلي، يعني غنهضرو دابا على استعمال الأضواء بالنسبة للتشيكلوموتوري اي موتوتشيكلي. فالسائقين ديال اي موتوتشيكلي ولا اي تشيكلوموتوري اللي كيكونوا كيتشيركوليو في الاسترادي كي كانت اورباني، يعني في المجال الحضري او خارج المجال الحضري، فخاصهم او من الواجب عليهم انهم يخليو اتشيزي شاعلين للوتشي دي بوزيسيوني، الاضواء ديال بوزيسيوني، وكذلك الاضواء اناباليانتي، وكذلك للوتشي اناباليانتي. I conducenti di ciclomotori e motocicli che circolano su strade sia urbani che extraurbani hanno l'obbligo di tenere sempre accesi le luci di posizione e le annabbaglianti. فبان ليا على ان الفيديو طوال، فسنكتفي بهذا القدر ونكمل الدرس ديال الاضواء في الفيديو المقبل. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.